ايش تشوف نتائج التغريده ابو فهد؟ هو طبعا هي تغريده الهدف منها تجديد الثقه في خسس، لكن فيه لاعبين سابقين لنادي الهلال كانت تغريداتهم ملتويه، يفهمها اهل البيت الهلالي. الهلال يختلف عن كل الانديه، ما انا بقول لك يختلف عن كل الانديه وخلاص، يختلف في العناصر الدوليه. يعني الهلال معظم عناصره دوليه، هذه ما هي موجوده في كل الانديه. هذه العناصر الدوليه هي اللي ودت المنتخب السعودي لكاس العالم، وهي اللي ودت الهلال لكاس العالم، وهي اللي ودت الهلال لكاس اسيا، وهي اللي جابت الكل شيء للهلال. النجوم الدوليه ذي نعم تقدم فيها السن نسبيا، لكن لما شافوا 8 أجانب عالميين انقسم الهلال إلى قوتين مختلفتين، قوة بقيادة سلمان الفرج وقوة بقيادة نيمار. هذه واضحة قدام الناس. اليوم هالقوتين أنا كيف أمزجها علشان أني أنا أسوي التوليفة؟ من الصعوبة أنك أنت تجلس واحد زي سلمان الفرج في الاحتياط، أو من الصعوبة أكثر أنك تنزع منه إشارة القيادة وتعطيها نيمار أو تعطيها نفز، لأنك يقول أنا هذا إرثي معك. فاليوم رئيس النادي كأنه يتكلم عن أنه ترى ما في خلافات وفي تجديد للثقة، لكن واضح أن في قوتين. الدليل على أن في قوتين، شوف اللي فهمها على قولهم على الطاير عبد الله المعيوف، قال أنا جابوا لي حارس منتخب المغرب، أنا حجلس دكة، أنا حمشي. محمد العويس كان إلى اللحظات الأخيرة ماشي للشباب. كيف تعطلت صفقة الشباب؟ أنه لما وضعت حكاية الشرط الجزائي 15 مليون، الهلاليين توجسوا خيفة بأن هذه فكرة النصراوية، أنه في الميركاتو الشتوي يكسر العقد ويذهب محمد العويس للنصر. نفس الشيء سلمان الفرج داخليا غير مرغوب فيه، هذه حقيقة. بس هم الآن هذه قراءة، أي قراءة وأعرف، وهم هم يريدون من سلمان الفرج كتابة خطاب اعتزال وليس مخالصة، لأنه يعرفون لو سووا له مخالصة أيضا سيذهب للنصر، وهذه مشكلة بتصير كلها كبيرة عندهم. فمن ينتصر؟ يعني المجموعة اللي مع سلمان الفرج أم المجموعة التي تحت؟ اعتقد كبرتها ابو فهد. لا ماشي، هذا قراءة. أم المجموعة معلومات كذا. الرياضة مي كذا. طيب لعيبة الهلال ما هم كذا، لعيبة كبار. كيف دافع عنهم؟ أنا بالنسبة لي أنا ما دافع، أنا أتكلم لك الآن التشخيص. الفرق هم قسمين الآن واضحة. الفريق الثاني اللي مع فهد المفرج. أنت شفت أمس اللي صار أمس؟ شفت كيف لما جاء عبد الله العثمان للنادي وهو من زمان غايب عن النادي ويبغى يدعم أبنائه اللاعبين سواء اللي الآن يعملون في إدارة النادي. حاول عبد الله العثمان وهو من الناس اللي خدموا النادي كثير انه يطلع الكلمتين اللي قالها بحق خسس وحق فهد المفرج، هجموا عليه جمهور الهلال، حذف التغريده. ففيها الان صراع داخلي بين فهد المفرج واللاعبين اللي هو يرغب فيهم والكابتن. ممتاز، هذا قلتها في النهاية قراءة هذه يا ابو فهد وليس معلومات، لانك اذا معلومه انت تتبناها، احنا ما نتبناها. طيب اوكي إيه؟ انا قراءة، انا اشوف، انا وجهة نظري انه فهد المفرج يريد تكرار نسخة القرار التاريخي اللي صدره الامير عبد الله بن سعد بن فهد رحمه الله تقريبا عام 1404 1403 عندما قرر التخلص من عدد من نجوم الهلال بقيادة عبد الرحمن اليوسف ومجموعة ثانية، قال لهم أنا هذول انتهت مرحلتهم، الآن بدأت مرحلة يوسف الثنيان ومجموعة معاه. فكانت هذه أنا أشوف أنها ماشي. نفس القرار اللي اتخذه عبد الله بن سعد يريد فهد المفرج اتخاذها اليوم. طيب أروح عندك أبو عبد العزيز، تفضل. شوف التغريدة والله شوف أنا عندي نقطة مهمة مع احترامي التغريدة طبعا يعني زي ما تفضلتوا إن هي واضح إنه في خلافات داخل البيت الهلالي، وهذا كلام واضح للجميع يعني. لكن أبغى أتكلم الناس اللي تقول مثلا الهلال هو النادي الوحيد اللي ما عنده مشاكل ليش ما عنده مشاكل؟ لأنه الهلال دائما في دائرة البطولات، وبالتالي المشاكل تكون معدومة. أي فريق انت لما انت ترى الفكره هذه ما هي المره الاولى اللي فيها تحدث المشاكل في الهلال، لا،
في مرة أو مرتين في أيام بن نافل. يوم الهلال لما اللاعب السابع ما سجلوا اللاعب السابع كان في هجوم عنيف على فهد بن نافل. وكان أيام دياز برضو كان في هجوم برضو من الهلاليين. ليش مثلا يعني الناس اللي تبغى تسأل ليش الهلال دائما محصن بالنتائج والبطولات؟ هذا هو التحصيل الهلالي. لكن خليه يهتز الهلال مرحلة تشوف الهجوم نفسه اللي بيصير من الاتحادية من النصراوية من الأهلاوية، نفس الكلام حيصير على البيت الهلالي. فأنا أشوف أن الوضع الحالي وضع صحي، ترى ما فيها شيء، يعني الاختلاف وجهات النظر مطلوبة. يعني لا يمكن من يوم من الأيام أنك أنت تيجي تقول كل العمل اللي في الهلال أو في الاتحاد أو في النصر صحيح، لا يمكن. لازم في عمل خطأ والنقد مطلوب. ما حد في الدنيا هذه يمشي وما حد كامل إلا وجه الله سبحانه وتعالى. فبالتالي لازم في أخطاء تتعالج، بس مو بالطريقة إلا قالوا عليها إنه مثلا في يعني زي ما تفضل الأخ سعود يقول في جهتين. أنا ما أعرف بالكلام هذا، إنه جهة ضد مع سلمان الفرج وجهة مع نيمار. إيش يعني مع كامل احترامي الأخ سعود، إيش الرابط بين سلمان الفرج ونيمار؟ نيمار لاعب دولي عالمي معروف له تاريخ له إنجازات وبطولات. سلمان الفرج لاعب سعودي مهما يكن ما يوصل لإمكانات وشهرة ومكانة كلاعب، كمان مكانته كلاعب في الملاعب لا يمكن. يعني أنا أعتقد أن حتى لو أعطوا نيمار الكابتنية ما فيها مشكلة. يا ابو عبد العزيز الكابتنية عند سالم الدوسري الآن ونيمار موجود. طيب يعني ما لها علاقة. ايوه يعني بتكلم طيب. على النقطة اللي قالها. أيوه. انه الكابتنية انه فريق مع نيمار وفريق مع سلمان الفرج. ما اعتقد طيب. انه هذه مسألة. لكن انا اقول خلي الهلال يهتز مرة ثانية حتشوف نفس الأصوات ونفس هذا ماشي. ولكن لو عاد الهلال سريعا حتصمت هذه الأصوات. طيب أسمعك بريان.